السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، جمعة مباركة. إن شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. نتمنى لكم الفرحة، نتمنى لكم السرور، نتمنى لكم السعادة. ربي يفتح عليكم وعليا، ربي يفتح على كل واحد يا ربي، يفتح على كل واحد يا ربي، يرزق كل واحد يا ربي، يرزق كل محروم يا ربي. بحق هذه الجمعة المباركة ارزق كل محروم. خياتي غالياتي، نحتاج دعمكم، نحتاجكم تشوفوا لي الفيديو حتى للنهاية، خلوه يمشي. لو كان même pas même ما عجبكمش خلوه يمشي. غالياتي ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يرزقكم بالحاجة اللي راكم حابينها، ربي يحفظ لكم وليداتكم. فهمتوا؟ ادعوا لي وندعي لكم ربي يفرج عليكم. شوفوا الحطه اللي راني فيها، طيشت الفريجيدير القديم. على بالكم شنو هو الفريجيدير القديم اللي كان عندي؟ cajou. كنت حاطه الدوزان تاعي في ال cajou في هاد البلاصة اللي راكم تشوفوا فيها. شوفوا كيفاش طيشت هذاك ال cajou وشبحته بالنوار هذا اللي راني خدمته، والنباتات هذو اللي غرستهم نهار اللي سكنت. شوفوا سكنت نهار 22 جوان. شوفوا الله يبارك كيفاش ناضوا لي. اروحوا تشوفوا جولة في مطبخي. هذا هو الفيديو المنتظر. حبيت تشوفوا معايا، تفرحوا معايا. راني فرحانة بكوزينتي، بسيطة لكن فرحانة الحمد لله يا ربي. والله ما تقدروا تتصوروا شحال راني فرحانة. الالم اللي فوت عليه والشدة والتعب الحمد لله. شوفوا الفريجيدير اللي شريته زاد النص الله يبارك. شفتوا الله يبارك الحمد لله. شريت فريجيدير دوك نوريه لكم، اسمه normalement ماكسويل، normalement والله غير نسيت، ماكسويل. طيبت لهم طعيمه لوليداتي. هذه صبحة الجمعة، نقيت كوزينتي وغسلت الحوايج ونشرتهم، امسحت هذاك ال potager المخروب. بصح لا لا ان شاء الله نسقمو وتولي دار شابه. شوفوا الله يبارك، اخيرا اخيرا شهرين وانا نتمرمد ولا عندي فريجيدير وفيه congélateur. شوفوا الله يبارك، غسلت البارح الخضرة تاعي وحطيتها فيه، وغسلت وقطعت الدلاع البطيخ، قطعت البطيخ وشرينا البينة، والحمد لله الصحة والعافية. ان شاء الله يتعمر بكل خير، ان شاء الله يزيد الخير ويتعمر بكل خير. نهار كاينه ونهار ما كانش، لكن ان شاء الله نعمرو بكل خير ونفرحوا وليداتي ونعوضوا الايامات اللي كانوا يشربوا في الماء سخون. مساكن يشربوا ماء سخون، يقولوا لي ماما الماء، نقول لهم روحوا شربوا من هذيك القرعة، يروح يشرب مسكين وما يقوليش ما سخون، يقول لي ماما ماشي بنين، ماما هو راه به سخون، يقول لي ماشي بنين. مساكن ولادي الله غالب، فوتناها شده والله لا يسامح لي كان السبب ان شاء الله. المهم ها هي lave-vaisselle تاعي، ادعوا لي العقوبة ليا نشري lave-vaisselle حقيقية ان شاء الله، نشريها ان شاء الله باذن الله نشريها. هنايا حاطه هنا ال chauffe-bain. شوفوا ال chauffe-bain الله يبارك ثاني مازال ما شعلناش. على بالكم باللي ما حكيت لكمش حكاية الغاز، باللي مازال ما دخلتش الغاز في، مازال ما شعلناش بالغاز. نهار اللي جاو خدموه لنا كانوا صرات une fuite، منها ما زادوش جاو. رحت لسونلغاز شكيت، قلت لهم راها كاينه la fuite، قالوا لي جيبي انتي ال plombier. وال plombier خي حكيت لكم كيما جبناه ركب لنا ال chauffe-bain، ركبوا لنا بمليون. يسمى خفنا ثاني يجيبوه ويركب لنا، يجي يشوف لنا la fuite يقول لنا 400 ولا 500. رانا نستناو ان شاء الله ندخلوا citerne، وهذاك ال plombier اللي يجينا يكمل معنا يشوف لنا la fuite وين. شوفوا لي هذا الركن اللي نصور فيه معاكم، هذا الركن اللي نحبه خاطر نتلاقى معاكم حبيباتي. وانصحوني دبروا عليا كيفاش ندير، راها منظمة ماشي منظمة، راها شابه، خرجت شابه كوزينتي. فهمتوا؟ نحبكم ونحب تنصحوني شغل خياتي، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. المهم هذا المنظم هذا تاع بلاستيك، نتوما اللي قلتوا لي اشريه، درت فيه كل حاجة، وحده فيه الخبز، وحده فيه les sachets، وحده فيه المغارف والفراشط، والصحة والعافية. هنا هذه كاني مغطيه القرعة تاع الغاز، شوفوا حاطه فوق ال micro-ondes، تريسيتي ماهيش تمشي لي تاع الكوزينة كامل يا خي خاسرة. هنا نحط الخبز والساشيات اللي جدد، كي يبقى لي شوية خبز باش ما نحطوش فوق الطابله. شوفوا واش راني حاطه هنا ثاني ساشيات، وهذاك شوية سكر قعد لي من شهر اللي فات. شوفوا هنا واش راني دايرة، المغارف والفراش. ان شاء الله نشري لهم منظمات ونوريهم لكم ونشارك معكم حبيباتي. قلت لكم والله يا لو كان مغرفه ما نخبيها عليكم. هنا عندي ال service تاعي تاع la Copal اللي واحد ما عنده. شفتوا كل كاس من اللون، والحمد لله الصحة والعافيه، ربي يرزقني ان شاء الله ونشري. المهم هذه القرعة تاع الغاز راني ساترتها هنايا باش ما تشوفوهاش وتضحكوا عليا، واني حطيت فوق ذيك اللوحة هنا حاشاكم la poubelle. ادعوا لي، ادعوا لي ربي يرزقني ويرزقكم ان شاء الله. وهنايا المنظم هذاك اللي شريته تاع البلاستيك، تخيلوا والله غير هذا وفرحت به، فرحت به بزاف. شتو كي ديروا حاجة جديدة تخرجوا وترجعوا تروحوا تشوفوها، انا نروح ونولي نعاود نروح نشوفه. اوه شباب، اوه جاي يهبل. شفتوا هنايا هذا ال sachet تاع اللي عند الجزائريين كاع، sachet معمر بالساشيات. ما كاش دار ما فيهاش هذا sachet معمر بالساشيات كيما راكم تشوفوا. هذيك la plante يخي وريتكم كيفاش غرستها. شوفوا لي البالكون تاعي، الله الله كي الا كان معمر بالماعن يقلقني يا اخي. قلت لكم راني هنا نغسل الماعن، نلم الماعن هنا في زوج باسينات، وحده ندير فيها الرغوه وحده نحط فيها كي نجي نشلل. والصحة والعافية. شوفوا لي هذا المنظم، ننصحكم هذو les boîtes ال gris ما تشروش منهم خاطر ما همش solides. انا حساب لي غير وحده خاسرة بصح لقيتهم كامل كيف كيف. اشروا لي الغطاء تاعهم يتزير مليح. شوفوا لي الجهة هذه من جهة ال balcon، ال frigidaire خليته في بلاصتو سوا سوا. les plantes تاوعي اللي نحبهم، نموت على النباتات، نموت على النباتات. نتوما قولوا لي واش تحبوا. وعندي وحده اختي تقول لي انا ما نحب نسقيهم، ما نحب نقيهم ما والو، تقول لي غير يقلقوني. بصح انا العكس، انا نحبهم، حابة تكون عندي jardin كبيرة كبيرة، حلمي علاش لا لا يجي نهار تكون عندي pourquoi pas jardin كبيرة ومعمره بالنباتات ومعمره بالفلفل والطوماطيش والفول، نروح نحي ونطيب surtout في وقت الربيع والسلق. يا عمري ان شاء الله ربي يرزقني ويرزقكم ان شاء الله. كي اليوم قال لك لي يتمنى، واش يقولوا المثل هذاك، اللي يتمنى خير من اللي قاطع الياس. وخلاص نتمناو خير ما نقطعوا الامل. اللي يتمنى خير من اللي يستنى، واللي يستنى خير من اللي قاطع الياس، هذا هو المثل. المهم زعما jamais تقطعوا الامل، تقطعوا الياس هي تقطعوا الامل. نعمر البيادن هنايا كي تجي العين ونحطهم. هذه بلاصة citerne ان شاء الله كي اليوم نديرها معاكم ونغسلها ونوريها لكم ان شاء الله حبيباتي. المهم ما تنساوليش بتعليق شباب، ما تنساوش تشتركوا في قنواتي الاخرين، على بالكم راني دايرتهم باش نسترزق بهم يا اخي، ما رانيش نكذب عليكم. نطلع القناة ان شاء الله، هذه راني بديت فيها، نطلع القناة، بعت القناة الاولى حقيقة ما كذبتش عليكم، وراني نحاول نطلع زوج قنوات واحدة اخرين، وحده نبيعها وحده نخليها تكونوا نتوما معايا. نتمنى تحبوني يا اخي، تحبوني وسقسيتوا عليا، نتمنى كامل نلقاكم في القنوات تاعي في ثلاثة. نتوما واش خسرتوا حبيبتي غاليتي، واش خسرتي كديري لي j'aime وتشتركي في قناتي يا اخي. الانترنت gratuit وزعما ما صبعك ما راحش يوجعك كي ديري لي j'aime وديري لي تعليق وتشتركي في قناتي، وما راح ينقص منك والو. الا تحبوني، الا حابين صح تدعموني، نتمنى انكم تشتركوا في قناتي. شوفوا لي ذيك النظرة الرائعة منا، شوفوا لي الله يبارك، الناس رايحين لصلاة الجمعة. ادعوا لي حبيباتي، ادعوا لي ربي يفرج عليا وعليكم. الحمد لله راه بدا يفرج الحمد لله. شوفوا ديك النسمة كي راها تدي لي في الشجرة، الله يبارك. نتلاقاو في فيديو آخر غالياتي، نحبكم نحبكم نحبكم.